احوال هالبلد؟ منيحة منيحة، ماشي الحال. احذري احذري مين في حدي. مين؟ احذري مين في حدي. مين؟ هات هات دقيقة. يلا. والله ما حتعرف، ما حتعرف مين، ما حتعرف مين. ما بدي احكي معك. ليه؟ ما حتعرف. ليه؟ لك زمان بدي احكي وسامع صوتي، بدي اشوف اذا بتعرفي. مين قلي؟ بدي اشوف اذا بتعرفي محلك. ابو زكور؟ لك والله العظيم، لك كيف عرفتك؟ كيف عرفت؟ لي زمان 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 بدي احكي معك. كيف شو اخبارك؟ ماشي الحال، كيفك؟ عائلتك كيف هي؟ والله كلهم بيسلموا، بس لي زمان ماني احكي معك، كيف عرفتي صوتي؟ ايه ايه معقولة؟ شو ايه؟ شو بتخبرينا كيف احوال هالبلد؟ والله الحمد لله تعتير على حفة هاوية. اوف، ما قال طلع الميقاتي، طلع الميقاتي وزبط الاحوال. مين؟ ما قال طلع نجيب ميقاتي وزبط الاحوال. لا لا، شو بدك هذا كله هلا حكي، نحن على حفة على حفة، كله على حفة. كله على الحفة؟ ايه والله. يعني الحريري كان احسن بتظني؟ لا بس انه وضع هذا البلد هيك، وضع العرب كلهم هلا هيك تعتير. ايه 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 والله معقولة من المظاهرات اللي عم نشوفها بمصر حسني امبارح وهيك شغلات. ايه ايه عساك، ايه والله مزبوط. ايه والله انا هون والله مش الحال شغلي، بس عائليا دشرت ام زكور والله دشرني. شو في؟ دشرت ام زكور والله. ياه؟ ايه والله. اه الو، بعدك معي؟ ايه والله، بس ما بعرف كيف صرت هيك فجأة وصرت اخلاقها مدري كيف. اختلفنا انا وياها ودشرنا، ايه والله. والله اهلك شو اخبار؟ ايه؟ اهلك هذيك المرة شفت امك ولا حكيتها؟ ايه والله عم احكي معها كل من فترة للتانية. إيه ما قلت لي بس انه شفتك والله. والله مش نعم. الحال الحمد لله، ما قلت لي انه شفتك. ايه ايه، مرتك كيف شغلها وكيف هي منيحة؟ ما عمل لك دشرت. دشرت؟ ايه والله. لك ليه؟ والله ام زكور ما بعرف شو صار. لا قولوا عم تمزح. وحياة الله لك مالك عم تمزح؟ لا والله ما بعرف، صارت اخلاقها فجأة اختلفنا انا وياها. لا قولوا ما تمزح معي هالمزحة. وحياة الله مثل ما عمل لك. يعني الله الله يا امين. الله. يا الله دخيلك. ليكو امين بيعرف القصة كلها، قال لي. يا الله. اي والله اي والله طلع. ايه امين. الو. الو.